سمعتوا هذا هو المقطع اللي غادي نشرحوه دابا بلا فراب والسولو ديالو ان شاء الله الا بقى لنا الوقت. كما شفتوا لعبتو في سانكيام باري سانكيام باري في سانكيام. هذا كنحطوه في سيزيام كاز دوزيام كورد. هذا في كاتريام سانكيام كاتريام كورد سيزيام كاز. هذا الصغير كنحطوه في تروازيام كورد ساتيام كاز. اوكي. الكورد الثاني كنديرو الباري في تروازيام كاز، كنديرو هذا الصبع الصغير في دوزيام كورد سانكيام كاز، وهذا كنديروه في كاتريام كورد سانكيام كاز. هذا الشكل تروازيام كورد خاوي، هذا شاد كاتريام و دوزيام كورد. اوكي. من بعد كنهزو هاد جوج صبعان كنحطو هذا في سانكيام كورد، هذا في كاتريام كورد سانكيام كاز، جوجهم في سانكيام كاز. اوكي. هذا في تروازيام كاز. كنخليو هاد البوزيسيون كنمشيو سانكيام كاز، وهاد الجوج كيوليو في ساتيام سبعة كاز. كنحطو هاد الصغير هذا الوسطاني كنحطوه في تخوازيام كورد. داكوغ. 4 ديال لي كورد هما هادي اللي درنا في الاول، هادي تبعها اللي فوق منها، تبعها هادي سانكيام. داكوغ. اللي هي غادي نحاول نلعب دابا قدامكم لا فراب، وحاولوا نتوما انكم على الاقل شويه تانسبيرو من لا فراب شويه، باش في سميتو غنشرحها لكم بشويه بشويه. داكوغ. كما سمعتوا هذه هي المعزوفه اللي سميتو. نحاولوا دابا نديروا لا فراب شويه. لاحظتوها وحده فيها جوج طلعات وجوج هبطات، وحده فيها 3 طلعات و 3 الهبطات. هبطة طلعة هبطة طلعة طلعة هبطة طلعة هبطة طلعة هبطة طلعة. دابا نحاولوا نطبقوا هادشي اللي درنا. كنظن بلي الفكره راه وصلت ديال لا فراب وديال لي كورد حتى هما. داكوغ. الوغ نديرو دابا
نحاولوا نطبقوها في لا جيتار. كتكمل هنايا وكتدخل داك المقطوعه اللي علمتكم في الفيديو اللي قبل ديال